بيبي عزيز وغالي. عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي. صباح الخير، مرحبا بيك، مرحبا باللي يسمعوا فينا الكل على احلى اذاعه الاكسجين فام. مرحبا. صحيح، هو ما تعرف اللي السؤال زاد هو راهو من هيك الاعراض اللي هي شائعه عند الصغيرات نتاعنا. السؤال هو راهو اعراض، هو منعكس كما نقولوا احنا الريفلكس، هو كأنه يحب يدافع على نفسه بهاك الكحه الصغير الوظيفه نتاعو باش يبعد هاك البلغم ولا الاجسام الغريبه اللي تكون موجوده في المسالك التنفسيه. كنا حكينا الاسبوع الفارط على السؤال الحاد، السؤال اللي المده نتاعو ما تفوتش 3 اسابيع. اليوم باش نحكيو على السؤال المستديم او المزمن، نقولوا احنا لاتو كرونيك، هذاك اللي يستمر اكثر من المده تفوت 3 اسابيع. ما نعرفوا اللي المستقبلات نتاع السؤال اكثريتها تكون في المساكل التنفسيه، ولكن ساعات توجد في البلعوم، في الجيوب الانفيه، ولا حتى في القنوات الاذن الخارجيه. كي صغيرنا يكح باش نمشيو للطبيب، الطبيب باش يسال العائله وقتاش بدات الكحه وكيفاش بدات. ماذا بيا الام ولا البو يوصفوا هكا السؤال بالكدا، الكحه شايحه ولا بالبلغم، هل تكثر في الليل ولا في النهار، اذا كان فما بلغم شنو لونه، يا ترى ابيض مقيح اصفر ولا ساعات حتى بالدم. فمشي امور تزيد في الحده نتاع الكحه ولا تهيجها، يعني احنا نقولوا هكا لي فاكتور ديكلونشون، برد ولا نهار الريح ولا غبره، ولا فما امراض يعني في المحيط، ولا فما تدخين في المحيط نتاع الصغير، فما زاد لوجو، فمشي الماضي نتاع العائله، فمشي حساسيه ولا الماضي نتاع الطفل من الولاده نتاعو حتى اليومنا هذا، فمشي اعراض تصاحب الكحه، مش كحه وحده، ساعات اللوجو فمشي سخانه، فما خشموش يجري ولا يعطس ولا يزفر، عنده شي وجيعه في الراس ولا صعوبه في التنفس. هنا الطبيب باش يفحص الصغير نتاعنا، بالطبع يشوف النمو نتاعو، باش يشوف كل الاجزاء نتاع البدن نتاعو، باش ياكد بالطبع على المجاري التنفسيه العلويه والسفليه. ساعات باش نلوجوا على السبب نقوم ببعض الفحوصات، فحوصات مخبريه كما تحاليل الدم، والا بعض الاختبارات الجلديه كالتيست تيبركلينيك نلوجوشي على مرض السل، والا نتاع اختبارات جلديه للحساسيه. فما بعض الاختبارات هذيك سميوه احنا التيست لاسيور، باش نشوفوا هذاك الاختبار التعرض. ساعات في اغلب الاحيان نطلب صور شعاعيه خصوصا للصدر كالراديو التوراكس، وساعات نمشيو الاكثر من هكا نحاولوا حتى نشوفوا المنظار داخل قصبات بلعوم وحتى القصبات الهوائيه. الاسباب اللي تكثر وموجوده بكثره هو بالخصوص اول السبب اللي موجود هو كالربو، اللي نعبروا عليه بالفده ولا باللاسل، اللي هو موجود برشا عند الصغيرات وحتى عند الكبار. بصفه عامه هنا في حالات الربو الكحة تكون ليلية، في آخر الليل يقوم يكح الصغير، ساعات مرة في الأسبوع، مرة في الشهر، وكل مرة كيفاش. كحة على الأول تكون شايحة متولي بالبلغم، أما ما فماش سخانة بصفة عامة، ولكن اللي يجلب النظر هو هكا تصفير في الصدر، ساعات حتى صعوبة التنفس. بصفة عامة الكحة تظهر عندما يتعرض الصغير عدوى فيروسية، ولا يعمل بجهد بدني قوي، ولا خصوصا في الفترة هذه في الهواء البارد، والا هكا الصغير اللي يتعرض لدخان السجاير ولا لبعض المؤرجات كما الغبره ولا كحبات الطلع، خصوصا هذه تكثر في الربيع، ولا وبر الحيوانات، ولا حتى الكنداء او غيره من المؤرجات، تنجم تكون حتى بارفان. خصوصا هذايا الصغار عندهم ماضي عائلي، تلقى عنده اخوه ولا ابوه ولا امه عندها حساسيه، والا شخصي هو عنده امراض حساسيه اخرى، ربما في اجزاء اخرى من البدن نتاعو، اللي عنده التهاب الانف التأرجي يعني الرينيت الرجيك، ولا كونجونتيفيت الرجيك، ولا خصوصا الاكزيما هذيك التحسس الجلد. هنا باش نقوموا بعض اختبارات كما قلنا، اختبار خصوصا للجلد، ونعملوا له فحص كامل، ونقوموا ساعات باختبار باش نشوفوا المقياس نتاع التنفس نتاعو ما نعبروا عنه بالوفار، وباش نتاكدوا بعدين من نوع المؤرج اللي نحاولوا نبعدوه اول حاجه. وفي بعض الاحيان الصغير في الحالات باش ياخذ ادويه، فما ياخذها عن طريق هذيك غرفه الاستنشاق، ياخذها فما الموسعات نتاع القصيبات الهوائيه، والا ضد الالتهابات هذوك الاستيرويدات اللي ياخذهم الصغير ساعات بصفه مستديمه، على خاطر اللي هو الربو نعرفوه اللي هو مرض مزمن ويتطلب الدواء بصفه طويله. الاسباب
السبب الثاني هو التهاب الجيوب الانفيه، خصوصا الصغيرات اللي فوق ال6 سنين تلقى عندهم ساعات نسميوه احنا سينيزيت ماكسيلار، يعني هنا التهاب الجيوب الانفيه الفكيه. بالطبع الصغير هذا باش نلقاو عنده اعراض تنفسيه مستمره تدوم اكثر من 15 و 20 يوم من غير ما يتحسن. هنا مع الكحه اللي على الاول شايحه وبعد تولي بالبلغم، خاطر فما رجوع الافرازات نتاع الانف والجيوب الانفيه للخلف، دونك هنا الكحه تصير بصفه عامه في الليل كما يتكى الصغير ولا يستلقى هنا تكثر، وتنجم تصور هنا التهابات في البطانه نتاع البلعوم نتاعو والمسالك التنفسيه، وتصير هيك النوبات نتاع الكحه. ساعات عنده السخانة تطلع فوق 38.5، تلقى عنده أوجاع في محيط الأنف، ساعات وجيعة في الرأس ولا شخير ولا انسداد الأنف. ساعات هنا التشخيص راهو كلينيكي، هنا هذوما الأعراض التزينة، وساعات